شوفي، انا دوكا راني متزوجه، عندي 3 سنين زواج يا اخي. واه. ما عنديش اولاد. واه. وانا راجلي toujours نتهاوشوا، تقريبا اي حاجة يدخل يثبت الاولاد، فهمتي؟ واه. ها ودوكا بداو عندنا مشاكل بزاف سما. شحال من راكي متزوجه؟ شحال عندك زواج؟ اه. شحال عندك زواج؟ 3 سنين. ايا. ودوكا قلت لك زعما اي سبه تافهه، سبه تافهة لازم نتهاوشوا. واه. فهمتيني؟ حوست على السبه، واه. هيا الخطرة اللي فاتت دائما كنتهاوش انا وياه، نتهاوشوا ولا هكذا ولا غمل في ظرفني سليمه. واه. ها كنتهاوشوا هكذا بسبه تافهه، ولا في الليل نعاودو نوليو لبعضنا normal. في الفراش، في الفراش تولوا غير في الفراش، وصباح كلاب وفي الليل حباب. صحيتي، بصح كي يدخل فيها هكا واحد براني. راحت. الو، شتاهو؟ الو. واه. دخل شيخي دخل في المشكل، ودائما كي يدخل هو ولا عجوزي يكبر المشكل، فهمتي؟ كبرها وقال لي ولا قال لي ما كيش متربيه وعيط لدارنا. شيخك؟ ايه. شتا قلتي لها باش قال لك ماكش متربيه؟ وعيط للدار. ما قلت له والو، قلت له demandيت نروحوا للبحر انا وراجلي، هذا ما كان. شتا قلتي له؟ او demandيت نروح للبحر انا وراجلي، هذا ما كان. إيه اللي يجيب لك مصيبة، عيب عيب. ما قلتش لشيخي، قلت لراجلي. هي وراجلك خبر باه. ها وتهاوشنا انا وراجلي وكبرت، ومن بعد ولا ضربني، دخل شيخي قال لي والله ما تتحركي. هيا ها. قلت له ها، قلت له نحوس نروح لدارنا. واه. قلت له مانيش نحوس نروح للبحر، نحوس نروح لدارنا. قال لي والله ما تتحركي لا مني ولا اللي نسترب. وليت قلت له normalement ما تدخلش بيناتنا باش ما يكبرش المشكل. واه. ولا راح عيط لدارنا، عيط لخوالي، عيط لبابا، جاب خالي، جاب بابا. على بال بحر، حوجي انا. ايه، كبروا لي المشكل او دايما هكذا. اه رسول الله، ساكنة معاهم؟ هي ساكنة معاهم، بصح دايما هكذا يديروا لي سليمه، دايما يديروا لي هكذا. قول لها لا راك تتسبب على الدراري طلقني ça y est. هي شوف، هي ولا واش قالت لي شيخي خطره الاخرى، واش قال لي؟ او قال لي نطلقك، هذه خطره هذه باك عندها. وشيخك شا دخله؟ وشيخك شا دخله؟ قال لي راه متزوج بيك انتيا؟ جيب له المخيره. هو اللي راه متزوج بيكو، وبالك ولده اللي فيه العيب. هاو عيب انتيا نقولوا للشيخ، انا حتى قالت للشيخ انا على الحال بحال مع راجلي، عيب. حنا الشيخ ما نجمعوش حتى معاه قدام رجالتنا، ما نجمعوش، عيب. ما تجمعيش مع راجلك قدام شيخك، عيب. لا لا، هو اللي دخل سمع المهاوشات العياطات، جا طول دخل طمع علينا للدار. واه. طمع علينا لل chambre. واه. قال لها نتهاوشوا، قلت له لا، قلت له ما تتدخلش عايشه، قلت له باش دوك نحلوها، مالفين نتهاوشوا ونحلوها وحدنا. واه. mais كي دخل كبر المشكل، والله ما تتحركي وانا اللي نتصرف. ومن بعد قال لي كي راح راجلي خرج، قال لي نطلقك ونجيب له المخيره. اه رسول الله. اقسم لك بالله سليمه، وانا وراجلي بيناتنا عمر، يعني بيناتنا 11 سنة. وبالك ولده هو اللي ما يولدش. لا، رحنا للطبيب، راجلي commerce ما يباتش معايا في الدار دائما سليمة. في لحظة اللقاح ما راش انا غايب، ولا نجيب لها مرا. كي نروح للطبيب هكذا ايام التبويض يقول له جامع، يروح يهرب، يروح يخدم، يدزو بويو، دائما يدزو، دائما بايت برا. déjà الليلة مش بايت هنا في الدار، هو مقلق، راح مقلق، تهاوش هو ودارهم ومقلق، خرج ماهوش بايت الليلة لهنا ثاني. على جالك دابزو؟ لا، ماشي على جالي، لا. هو راه محقور مسكين، هو تاني راه محاقرين حوجي انا. ايه، ولا وشيخي قال لي هذا ال matériel وهذا الصواب، قال لي تاوعي وراجلك خدام عندي برك، وانا اللي وأنا راه محقور، ما طاب ما نحرق، عرفتها بلي راه محقور، ما طاب ما نحرق. بزاف. ولا ما تخرجوش تكرو، لو كان تخرج تكري يقلعوا لها الخدمة، راه مضغوط. ايه، اسمعي سليمة، خطاي دايرة بنتو كانت دايرة منحه بطاله منحيوها لها، كي جيت راح ندير قال له ما تولفهاش في الدراهم، شيخي قال له ما تولفهاش في الدراهم تتحلب لك. اوه لا، ما نعيطلهاش، طردها من الدار، نيتي كيفاش نعيط له؟ تعطيني نعيط له نجيب بيه سويعه. او والله غير مقلق بك. لا، نعيط لشيخك نعايره نجيب بيه سويعه. يا خليا ها. حنبوك حنبوك، وين باغي يفيق لها؟ الو. الو الو. الو. مساء الخير، الو نادير، نادير. نعم يا عمي. خير راك ça va؟ لاباس عايش. وين راك؟ راني في الدار، راني هنا في الدار. عطيتني ال rendez-vous ما جيتش عندي نادير. تاع rendez-vous؟ قلت لي نتلاقوا تحت القنطرة. اه. قلت لي نتلاقوا تحت القنطرة. والله ما سمعت، والله ما جيتاش. مش ما شفيتش عليا؟ والله ما جيت. كنت فايت عليك بجلابة حنحانية. الو. rendez-vous تاعتي واش نبدا؟ الو. rendez-vous قلت لي نتلاقوا نتناقوا، ما تناقيناش. راني غير نقرا عليك من قبيله. نعم. قلت لي نتناقوا. والله ما وريت ما كاين. الو. الو. نادير. بالك يا شيخ وين نجي؟ نادير فليكسيلي فليكسيني. ها. فليكسيني. اه غلطه بالجيتوم. non نادير نادير. اه نادير هذا ما درت حتى rendez-vous. انت كي سموك نادير، عطيتني ال rendez-vous قلت لي نتلاقوا تحت القنطرة، ما جيتش من قبيله. راني نقارع لك depuis tout à l'heure، خليتو نادي عند الجاره وراني نقارع لك، ما عجبتكش. كنت لابسه جلابه حنحانيه في التعليق، كنت مجمع عند الحانوت في الكرسي. انت من الدار؟ واه. والله ما انا جلست، انت من الدار؟ نقارع لك ولا نروح؟ اني نقارع خوف، فما تبطاش عليا. فليكسيني فليكسيني.